أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لازلنا في قصة ذي القرنين عليه السلام، قصة الرابعة في هذه السورة الكريمة، سورة الكهف، التي كثرت فيها القصص. وقصص القرآن ينبغي أن يقف عنده المؤمن كثيرا، فقد قال الله عز وجل: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقد كنتم قد أتحفتمونا بدرس سابق بذكر فوائد المستنبطة من قصة ذي القرنين، ونحن اليوم بصدد تحرير هذه الفوائد وترتيبها. فنقول مستعينين بالله: الفائدة الأولى أن ذا القرنين عليه السلام قد جاء ذكره في الأمم السابقة، كما جاء في الخبر أن اليهود قالت لقريش: وسلوه عن رجل طواف قد بلغ مشارق الأرض ومغاربها وما كان نبأه. فلم يكن يسألون النبي صلى الله عليه وسلم إلا أنه قد وجد في الأمم السابقة. الفائدة الثانية، رحمك الله، الفائدة الثانية صدق الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يبلغه عن ربه وأمانته، فهو حين سئل لم يجب حتى أطلعه الله على الجواب.
الفائدة الثالثة أن الله عز وجل يسارع في الجواب حين يسأل النبي صلى الله عليه وسلم، نصرة لنبيه صلى الله عليه وسلم وكبتا لأعدائه المتعنتين. دل على ذلك مجيء السين في قول الله تعالى سأتلو، أصلها أتلو فقال سأتلو، وهذا يدل على السين تأتي للعمل، لأنه السين وسوف، سوف للعمل المتراخي، والسين للعمل يعني للأمر السريع. إذا قلت سأقوم غير سوف أقوم. فالله عز وجل أنزل على نبيه أن يقول لهم سأتلو، وتلا عليهم مباشرة، وهذا يضعف الخبر الذي فيه تلبث الوحي شهرا، وقد سبق تضعيفه رواية ودراية، والعلم عند الله عز وجل. الفائدة الرابعة أن الله ذكر بعض خبر ذي القرنين لا كله، دل على ذلك من التبعيضية في قوله تعالى قل سأتلو عليكم منه ذكرا، يعني من ليس كل ما جاء ما خبر ذي القرنين، وإنما منه بعضه. الفائدة الخامسة أن قصص القرآن إنما تساق للاتعاظ والادكار. قل سأتلو عليكم منه ذكرا تتذكرون به تنتفعون به، خلافا لقصص الناس التي تساق للتسلية والإغراب. الفائدة السادسة أن اللقب قد يغلب على الاسم فيكتفى به تعريفا. ذو القرنين لقب وليس اسم، واختلف في اسمه وليس في ذلك كبير فائدة، لكن الله عز وجل ذكره باللقب ذو القرنين، ويسألونك عن ذي القرنين، فذو القرنين لقبه. وإذا غلب اللقب على الاسم فإنما، وقد اشتهر أناس كثير بألقابهم دون أسمائهم. الفائدة السابعة أن كل تمكين وملك في الأرض فهو من الله سبحانه، إنا مكنا له في الأرض. الفائدة الثامنة أن تمكين الله للناس في الأرض على نوعين: تمكين شرعي وهو للمؤمنين الطائعين، ومنهم ذو القرنين وسليمان عليه السلام، وكل طائع لله مستجيب لأمره. وتمكين قدري وهو للعاصين الكافرين، وسبق بيانه والتدليل عليه. الفائدة التاسعة مشروعية العمل بالأسباب، والأسباب جمع سبب، وهو كل شيء يتوصل به إلى غيره، والأخذ بالأسباب أمر مشروع ومقرر بالضوابط الشرعية المرعية، والأدلة على ذلك كثيرة جدا يطول الكلام فيها. وقد خالف في ذلك طوائف من المسلمين كالمتصوفة ومن وافقهم، فدعوا إلى ترك الأسباب واطراحها في مخالفة ظاهرة للشرع والعقل. وقد أضر هذا النهج بالمسلمين كثيرا، وتراجعوا بعد أن كانوا متقدمين، وانهزموا بعد أن كانوا منتصرين. فالأخذ بالأسباب أمر جاءت به الشريعة وفعله النبي صلى الله عليه وسلم، ومن أدل الأدلة في ذلك وأعظمها هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه اتخذ أسبابا كثيرة في هجرته حتى لا يعرف عنه المشركين ولا يعرفون طريقه. الفائدة العاشرة أن الله حكم الأرض بالأسباب ثم هيأها لمن شاء من عباده وأعانهم على الأخذ بها، فمن أخذ بها واهتبلها تمكن في الأرض، ومن فرط فيها حرم ولم يتمكن. وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع السبب. فلا بد أن نعرف أن الأخذ بالأسباب، أن الله عز وجل جعل الأسباب متاحة للجميع، للمسلم والكافر على حد سواء. الفائدة الحادية عشرة أن الله آتى ذا القرنين عليه السلام من كل الأسباب التي يحتاجها في تثبيت ملكه وتطوافه في الأرض لأطر الناس على الحق
وإثابة المطيع وعقاب العاصي. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. الفائدة 12 أن لفظة كل شيء وآتيناه من كل شيء في قوله تعالى وآتيناه من كل شيء هي من العموم المراد به الخصوص، من كل شيء يحتاجه من هو مثله. ليس كل شيء يعطيه، وإنما ما يحتاجه مثله في الملك، وهذا له مثيل في مثل قول الله تعالى على لسان الهدهد في ملكة سبأ: إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. يعني كل شيء؟ لا، كل شيء يحتاجه الملك. وكذلك قول الله عز وجل: تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. فالمساكن لم تدمر لأن الله عز وجل لم يكتب تدميرها، فليس كل شيء بمعنى العام، وإنما هو عام يراد به الخصوص. الفائدة 13 بلاغة القرآن العجيبة المعجزة في الدلالة على المقصود بأقصر عبارة مع جزالة المعنى وكماله. وهذا يعني في كل كتاب الله عز وجل وفي كل آيات القرآن. وهنا وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا، يعني إعجاز عظيم وبلاغة عظيمة في الدلالة على المقصود بعبارة يسيرة. الفائدة 14 أن الجواب جاء على قدر السؤال لئلا يبقى للمتعنت حجة، كما جاء في الخبر أن اليهود قالت لقريش: سلوه عن رجل طواف قد بلغ مشارق الأرض ومغاربها وما كان نبأه. فجاء الجواب في ذكر هذا التطواف وهذا الذهاب إلى المشارق والمغارب، مع أن له أخبارا أخرى لم تذكر. ولذلك قال الله عز وجل: سأتلو عليكم منه ذكرى. الفائدة 15 أن من تهيأت له الأسباب فعليه أن يسارع بالأخذ بها ليظفر بمطلوبه، فأتبع سببا. هنا قال: وآتيناه من كل شيء سببا، ثم فأتبع سببا، يعني أخذ بالأسباب واتبعها. فالإنسان ينبغي أنه إذا تهيأت له الأسباب أن يأخذها وأن لا يفوتها. الفائدة 16 أن للشمس مغربا من الأرض، وهو نهاية المأهول من السكان منها من جهة الغرب. ليس معناه أن الشمس تغرب يعني تسقط في مكان، لا، الشمس في الفلك وهي بعيدة عن الأرض، لكن نهاية المقصود مغرب الشمس نهاية المأهول من السكان في المغرب في عهد ذي القرنين عليه السلام. الفائدة 17 أن أقصى مكان سكنه البشر في عهد ذي القرنين عليه السلام في مغرب الشمس هو العين الحمئة، وجدها تغرب في عين حمئة. الفائدة 18 أن مقصود ذي القرنين عليه السلام من الطواف في الأرض الوقوف على جميع الناس في جميع الأرض وأطرهم على الحق وتوحيد الرب سبحانه وإثابة المحسن وعقاب العاصي. قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. وكذلك الإحسان إلى الناس ودفع الظلم عنهم. قالوا: يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال: ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. الفائدة 19 أن الله خاطب ذا القرنين عليه السلام بقوله: قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. وهذا مما يدل على نبوته، إنه نبي
لأن الله خاطبه وقلنا يا ذا القرنين. الفائدة 20 أن الله تعجب من الحزم الشديد والعزم الأكيد عند ذي القرنين في سياسته للناس القائمة على إثابة المحسن المطيع وعقاب العاصي العنيد. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا، فكان جواب ذي القرنين جوابا موفقا مسددا حين قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ومما يدل على أنه جواب مسدد مؤيد إقرار الله له، كما أن هذا من دلائل نبوته عليه السلام، هذا مما يدل على نبوته. الفائدة 21 أن الملك ينبغي له الحزم والعزم وعدم التراخي حتى يستقيم الناس على الجادة، وكما جاء في الأثر عن الخليفة الراشد عثمان رضي الله عنه أنه قال: إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن، وهو أيضا مروي عن عمر رضي الله عن الجميع. ومعناه أن الله يمنع بالسلطان قوته وعطره من اقتراف المحارم والوقوع في مآثم أكثر مما يمنع بالقرآن، لأن بعض الناس ضعيف الإيمان فلا تردعه زواجر القرآن، وإنما يردعه سيف السلطان. الفائدة 22 أن ما ينتظر من خالف أمر الله من العقاب الأخروي أعظم وأشد. أن ما ينتظر من خالف أمر الله من العقاب الأخروي أعظم وأشد، دل عليه قوله عز وجل، قول ذي القرنين، قول الله عز وجل على لسان ذي القرنين: قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، يعني عذابا شديدا عظيما، ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. الفائدة 23 أن ذا القرنين عليه السلام في تطوافه الأرض لا يغادر مكانا حل فيه حتى يقيم فيه العدل والحق ويأطرهم عليه ويحسن لمن يستحق الإحسان ويرفع الظلم على من وقع عليه الظلم. الفائدة 24 أن ذا القرنين أشار إلى الجزاء الذي يجزي به من استجاب بقوله: وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. حسنى هنا المقصود الأحسن من الجزاء وليس الآخرة، ليست هذه الجزاء في الآخرة. سبق معنا أن تضعيف القول بأن المقصود بالجنة، لا، الجزاء الذي يجزي به من ذو القرنين في الدنيا، فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا، فجمع بين الفعل والقول، جمع لمن أحسن بين الجزاء الفعلي. أين الجزاء الفعلي؟ فله جزاء الحسنى، والجزاء القولي وسنقول له من أمرنا يسرا. ولم يشر إلى الجزاء الأخروي كما أشار إليه في العقاب أشار إليه ثم إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، لكن في الجزاء لم يذكر الجزاء الأخروي، ولعل السبب في ذلك والله أعلم أن الجزاء الأخروي من أمر الله، وهو الذي يتولاه سبحانه، وهو أعلم بمن يستحقه رحمك الله، إذ ليس كل من استجاب في الدنيا يستحق الجزاء الأخروي، فقد تكون استجابته رغبة في الجزاء الدنيوي أو خوفا من العقاب يعني الدنيوي، لم يكن همه الآخرة، إنما استجاب للدنيا، لأن ذا القرنين قد توعد من خالف، قال: أما من ظلم فسوف نعذبه.
وأيضا وعد من استجاب بأن له فله الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ومن كان هذا قصده وحاله أنه يريد الدنيا فقط لم يكن له جزاء في الأخرى، لأن الله عز وجل قال: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها فنوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون، أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. واضح الفائدة هذه؟ واضحة؟ يعني أن ذا القرنين عليه السلام لم يذكر الجزاء الأخروي، وإنما ذكر العذاب الأخروي. والقول بأن الحسنى هنا الجنة هذا قول ضعيف، وإنما الحسنى الإحسان إليه في الدنيا، فله جزاء الحسنى. طيب لماذا لم يذكر الجزاء الأخروي الحسنى؟ لأن هذا الأمر لله عز وجل، وليس كل من أحسن في الدنيا يكون مستحقا للجزاء الأخروي، لأنه قد يحسن للدنيا. واضح؟ الفائدة 25 التباين الشديد بين الناس على الأرض في الأحوال والأعراف والتقاليد والمعرفة والثقافة، فمن قوم ليس بينهم وبين الشمس ستر وإلى قوم لا يكادون يفقهون قولا، إلى قوم مفسدون في الأرض. وفي كل حكم فيهم ذو القرنين بالقول الحق والحكم العدل الذي أراده الله سبحانه. قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. فائدة 26 أن ذا القرنين لا بد أنه طاف كل الأرض، لأنه ملكها، كما صح عن مجاهد رحمه الله أنه قال: ملك الأرض 4 مؤمنان وكافران، مؤمنان ذو القرنين وسليمان، وكافران بخت نصر والنمرود. وقد ذكر الله وصوله المغرب والمشرق ليدل على أنه قد وصل ما بينهما، وصل إلى ما بينهما. فالله عز وجل ذكر المشرق والمغرب وقد بعد ما بينهما، فدل على أن ما بينهما قد وصله ذو القرنين وذهب إلى كل الأماكن، وهذا هو شأنه ومهمته التي أوكلها إليه الله عز وجل. فإن الله عز وجل أوكله هذا الأمر، أوكل إليه هذا الأمر فقام به خير قيام. فائدة 27 علو همة وعزم ذي القرنين عليه السلام، فهو لا يكاد ينتهي من إرساء الحق والعدل والتوحيد في من يمر عليهم من الأقوام، حتى يتبع سببا آخر ويسلك فجا آخر بهمة عظيمة وعزم أكيد، ثم أتبع سببا. كم تكررت معنا أتبع سببا؟ 3 مرات، ثم أتبع سببا ثم أتبع سببا. هذا لأن الله ذكر 3 مواضع، وإلا هو أتبع أسبابا كثيرة، لكن الله لم يذكر إلا 3 مواضع. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. ولعله كما أقام فيهم العدل وأطرهم على الحق، قصرهم عليه وأثاب مطيعهم وعاقب عاصيهم، لعله أحسن إليهم فيما يحتاجون إليه من الستر. هؤلاء الذين ليس لهم من دون الشمس ستر، لعله أحسن إليهم في هذا الأمر وفي هذا الشأن الذي هو ضرر عليهم، وأمر لا شك أنه مؤذن لهم، فلعله أحسن إليهم فيما يحتاجون إليه
من الستر دون الشمس، حيث أن الله عز وجل مكنه، إن مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. وهذا من الإحسان، وهو محسن ومسارع إلى الإحسان محب له، وهو وإن لم يذكر في السياق. هل ذكر في السياق أنه أحسن إليهم؟ لم يذكر، لكن الدلائل تدل عليه. هل له مثيل؟ هذا له مثيل في القرآن؟ نعم له مثيل. مثاله ما ذكر في قصة موسى عليه السلام في سورة القصص مع الشيخ الكبير أبي المرأتين اللتين يعانهما في السقي، وهو على الأرجح أنه شعيب النبي، وهذا تدل عليه أدلة كثيرة ظاهرة، ليس هذا محل ذكرها، ولا على ذكرها يأتي في موضعها في سورة القصص إن شاء الله تعالى. أقول إن الله عز وجل لم يذكر عن موسى في قصته لما قال وعد اتفق مع شعيب عليه السلام الشيخ الكبير، قال له إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. هل أتم الأجلين أو أنه 8 ولا 10؟ 10 بلا شك. طيب هل ذكر في السياق أنه أتم 10؟ لم يذكر، لكن دل عليه إيش؟ أن موسى عليه السلام محسن ونبي، كما جاء في البخاري أن يقول عن سعيد بن جبير قال سألني يهودي من أهل الحيرة أي الأجلين قضى موسى، يعني 8 ولا 10؟ فقلت لا أدري حتى أقدم على حبر العرب فأسأله، فقدمت فسألت ابن عباس رضي الله عنهما فقال قضى أكثرهما وأطيبهما. يعني هذا الظن بموسى بالأنبياء وموسى عليه السلام. كذلك الظن بإيش؟ بذي القرنين أنهم إذا احتاجوا ستر من الشمس أن يسترهم وأن يحسن إليهم، فليس من الضرورة أن يذكر في السياق، لكن يدل عليه الأمر. الفائدة 28 إحاطة علم الله بذي القرنين ومعية الله الخاصة له، كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا، لأنه إنما يمضي بأمر الله ويهتدي بهداه، خاصة أننا رجحنا القول بنبوته من وجوه عدة سبق ذكرها. ولعلنا نقف على هذه الفائدة والله أعلم، لنكمل فيما بعد إن شاء الله في الدرس القادم. الله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام. السلام. مقبول يا شيخ، تقبل الله منا منكم. سلام يا شيخ، طيب ان شاء الله يا شيخ، الله يجزاك خير. جزاك خير. سلام. تقبل الله منكم.